فوق رئيس الجمهورية أمين عام حزب الله، فوق رئيس المجلس النيابي أمين عام حزب الله، فوق حسان دياب أمين عام حزب الله. إذن هو الأساس، هو لازم يتحاكم أولا كلبناني، ومن ورائه خامنائي. خلينا نقول الأمور بوضوح وبصراحة. من يتحمل المسؤولية؟ من الحاكم؟ هلا بيجي بيقولوا لي والله بعلبك كل يوم فيها معارك ورصاص عم تموت الناس، مين المسؤول؟ والله مسؤول الأمن المحلي. ليش بعلبك بيسترجي الأمن المحلي يتحرك بدون أوامر من سلاح إيران في لبنان؟ ما حدا يقول لا عم تتعدى على سلاح المقاومة، هذه ليست مقاومة. بعد 2002 بعد 2000 ليست مقاومة. هذا السلاح يخدم العدو الصهيوني، هذا السلاح حارس للعدو الصهيوني، هذا السلاح دمر سوريا، هذا السلاح دمر العراق، هذا السلاح دمر اليمن، هذا السلاح دمر لبنان، هذا السلاح فجر بيروت. أنا أود أن أؤكد اليوم، أن أعلن وأؤكد نفيا قاطعا مطلقا حاسما جازما حازما أنه ما في شيء لنا بالمرفأ، لا في مخزن سلاح ولا في مخزن صواريخ ولا في صاروخ ولا في بندقية ولا في قنبلة ولا في رصاصة ولا في نترات. ما في شيء منه هذا على الإطلاق، لا مخزن ولا غير مخزن، لا حاليا ولا في الماضي ولا في السابق في الحاضر أبدا. ما في شيء منه على الإطلاق.